راني في l'aéroport تاع مونريال الدولي. ان شاء الله اليوم راح نحكي لكم واحد petite histoire هدايا. السلام عليكم خاوتي، j'espère ان شاء الله تكونوا بخير على خير. حبيت نبارطاجي معاكم برك واحد الحكاية صرات لي le premier jour اللي جيت فيه لهنا كندا. انا نهار جيت ال premier jour لهنا لكندا، bon، destination Alger Montréal، جيت vol direct مع Air Algérie. لحقت، tout est bien، juste الاخر la PAF normal، ما كان والو. juste على l'immigration كندا عطاولي ال permis d'études تاعي، خرجت من الباب ما كاين والو، كلش مليح، كلش bien. Bon، جيت لهنا لمونريال، c'était bien، عجبني الحال. وشنو، انا كي كنت في الجزائر كنت مستريسي بزاف. انا déjà عندي problème هذا تاع stress في ال voyage، كي نفواياجي tout يحكمني stress. عندك une journée من قبل ولا يشدني واحد stress عجيب بزاف. يا مالاتيك، كنت déjà انا 2 jours من قبلها كنت ما رقدتش parce que كان حاكمني stress، ال bagage، تخافكش ما تنسى حاجه، les papiers تاوعك، تنسى ال passeport، تنسى. على بالكم stress تاع ال bagage، تاع ال stress تاع ال voyage. ماشي غير انا برك d'ailleurs اللي يحكموا stress تاع ال voyage، كاين بزاف اللي عندهم stress تاع ال voyage، ينساو des choses، يلحق l'aéroport يلقى روحو باللي كنسى ال passeport ولا نسى الدراهم ولا نسى. المهم stress تاع ال voyage كامل تعرفوه اللي موالفين يفواياجيو. قلت لكم كنت عيان، épuisé، و c'est la première fois genre destination بعيدة بزاف parce que je pense Alger Montréal، je pense 8 heures ولا 8 heures et demie هكذاك environ. ما عليناش، vol direct، عيان، ما رقدتش ال vol كامل، مستريسي، باش واش يستنى فيا، est-ce que يخلوني نجوز، يخلوني ندخل كندا، ما يخلونيش ندخل كندا، واش يستنى فيا، المجهول واعر. عبالكم بليك واحد كيكون genre مجهول، رايح بلاصة ما على بالوش كيفاش حياته راح تكون، راح يبدل حياته، ما على بالوش l'endroit هذاك اللي رايح ليه، est-ce que يعجبو الحال ما يعجبوش الحال، est-ce que ينجح ما ينجحش، خلى كلش derrière lui، ولا كان عنده حاجة باعها، ولا كانت عنده je sais pas خدمة خلاها، ولا كانت عنده فاميلتو، surtout الوالدين، la famille، tout c'est اكو على بالكم كيفاش. المهم ما عليناش، لحقت الموريا، خرجت ومن بعد موراها نستنى صاحبي حميد. ما نعرف حتى واحد هنا في كندا، ما عندي famille، personne، nada، je connais rien à part les vidéos اللي شفتهم في الانترنت ولا اللي يهضروا على مونريال، ولا اللي تشوف، تدخل تشوف la rue تاع مونريال، les rues تاع مونريال، تشوف كذا. À part ça، rien، nothing. لحقت خرجت، bon، خرجت هكذا، خزرت هكذايا، waouh، c'est beau، bien، تشوف الغاشي بزاف، الحركه، parce que l'aéroport معمر et tout، achalandé et tout، bien. نستنى حميد، normalement على بالو ال vol تاعي على قداش يلحق، Air Algérie، vol direct. نستنى، كنت بال bagage. Bon، كانت عندي هذاك الوقت 25، كانوا فاليزات تاع 25، deux 25، deux 25، وكانت عندي 10، ouais c'est ça، كانت عندي 10، وكان عندي ال sac تاعي. ال sac هذاك داير فيه دراهم تاوعي وداير فيه les papiers تاوعي تاع l'université، ال CAQ، l'admission تاع l'université، كلش، les papiers تاوعي كامل plus دراهم درتهم في ال sac هذاك، معلقو bien، normal، كنت bien. وشنو الحاجة اللي وشنو ثانيك، la dernière minute كي كنت جاي يا سيدي، كل واحد واش يطبع لك. العجوز طبع لك المقروط، بنت خالتك تطبع لك المسمن، je sais pas quoi. المهم زدت رفدت sac واحد اخر، ما جيت vraiment chargé، مدكس. عندك deux 25، ال sac تاعي اللي درت فيه les papiers، الاخر تاع 10. المهم جيت vraiment chargé، chargé تاع هكذا، وكنت عيان، épuisé. لحقت vraiment، واش نقول لكم باش نحطكم في الصورة برك. ما عليناش، خرجت direct، سنيت حميد ما كانش، سنيت حميد ما كانش يا صاحبي. ايه، واش ندير، واش ندير؟ ما كان والو. كنت ما نعرفش انايا، ما على باليش affaire هذه تاع ال change et tout. كانت عندي 350 اورو، اعطاها لي ال cousin تاعي امين، عطاني 350 اورو، قال لي هاك، عطاها لي genre ما هكذا، عطاها لي، حب يعاونني، عطاني 350 اورو، على بالي كان راح étudiant، عطاه لي 350 اورو. ما عليناش، عطالي. انا شفت تما ال guichet في l'aéroport اللي يديروا ال change، قلت لا غير نبدلها يا خلينا، معليش، ما نستناش حتى نخرج لبرا et tout ونبدلها ونحطهم في جيبي. بدلتهم وحطيتهم في جيبي كيما حطيتهم، كيما حطيتهم. ما عليناش، ومن بعد نستنى حميد، نستنى نستنى نستنى، سنيت واقع واحد une demi-heure، une demi-heure، كنت déjà عييت. ومن بعد نشوف واحد جاي من بعيد، من هيك بعيد هكذا، جاي هكذايا، واحد رقيق وشعره كبير. شعره كبير خاوتي هكذايا وغفاله جو شعره كبير. اوه حميد، non وليد، ça va bien bien bien، الحمد لله. نسلم عليه، قلت له واش بيك خو شعرك كبير كذا؟ قلت له علاش ما حففتش؟ هو قال لي هنا لا لا، قال لي هنا الحفاف غالي هنايا، واحد 20 دولار ولا، هو كان ساكن في Longueuil هذاك الوقت، تماك غالي الحفافه، غالي باش تخلص الحفاف 15 دولار، 20 دولار باش تروح الحفاف كذا يكوبي لك شعرك ويغسل لك شعرك et tout كذا منا. قال لي 20 دولار. هو l'économie كانت قريت مع الخدمه، دراهم كذا de côté باش يدخل يقرا. عليناش يا حميد صافي. قلت له واش كيفاش نديرو؟ نشدو طاكسي ولا كيفاش نديرو؟ قلت له خلاص هاني نشدو طاكسي. هو قال لي لا لا، الطاكسي غالي، طيحنا بالك واحد 60 دولار ولا 70 دولار، parce que destination l'aéroport تاع مونريال يدينا حتى Longueuil. يا سيدي، قلت له كيفاش مالاتي كان؟ قال لي دير واحد روح، انت ما تعرفش، انت ما على بالكش. قلت له يا سيدي معليش ورينا. قال لي كاين البوس يدينا لمونريال، ومن بعد من مونريال نلحقوا لبيريكام، من بيريكام نشدو المترو، المترو direct la ligne jaune يديك direct Longueuil. قلت له دبر راسك، شوف واش حبيت دير دير. كيما كان الحال، لحقنا لقينا les bus déjà يستناو، 747 ديك هذا direct لمونريال، تخلص واقيل واحد 10 دولار ولا واقيل 8 دولار. هذاك الوقت كنت تخلص 8 دولار، دوكا je sais pas شحال تخلص exactement. 8 دولار تخلص، تركب يوصلك. لحقنا، حميد يسيمباتيزي مع الشوفور هذاك. طلعنا برك، قال له regarde lui، il est tout frais، هذا وين جا، il connaît rien، il connaît même pas place là. شو سيمباتيزينا معاه، ضحكنا معاه، عجبو الحال هذاك. هو c'est un Québécois ولا anglophone، والله ما شفيت مليح مليح وشنو، c'est un Canadien. علينا سيمباتيزينا معاه هكذا منا، قصر مع حميد، bonjour bonjour، ça va bien كذا منا فهمتيك. قال لي روح حط ال bagage تاعك وين يحطوا ال bagage، كاين un endroit spécial تحط فيه ال bagage، les voyageurs كامل يحطوا ال bagage تاعهم تماك. OK، بلاسينا هذوك 223 225 هذوك، زدت بلاسيت ال 10 تاعي، ال sac تاعي هذاك كنت دايرو هكذايا. قعدت ديرونجاني، كي ديرونجاني واش درت؟ شفت البوس كان فارغ، كان فيه واقيل يا ربي واحد خمسة ولا ستة عباد، ما كانش فيه بزاف غاشي. المهم ما عليناش، كان عندي قلت لكم ال sac تاعي هذاك. عييت عييت، حبيت انا الاخر. وبعد قاعدين نقصروا انا وحميد، كاح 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 كاح، وانا راني نشوف la fenêtre، نشوف la Montréal et tout، la première fois، كاح كاح كاح، ضحك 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 ضحك، حتى لحقنا لواحد la station اسمها Lionel Groulx. حنا لحقنا بك la station Lionel Groulx. جور من بعد حميد فطن هكذا، قال لي اسمع، قال لي normalement نهبطوا هنايا، هيا نهبطوا هنايا. بعدا هو كان حيغلق البيبان déjà، parce que الحق الاخر غلق البيبان. قلت له كيفاش كذا؟ قال لي يا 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 بركايا. زربنا زربنا، رفدنا ال bagage تاعنا خرجنا، رفدنا ال bagage تاعنا خرجنا، ركبنا المترو، المترو دانا ل Berri-UQAM، ومن بعد من Berri-UQAM زدنا رحنا Longueuil. انا juste لحقت Longueuil، خرجنا la station باش نروحوا للدار، لحقت Longueuil ضربت هكذا، قلت له حميد، قلت له ال sac تاعي ما كاش. قال لي كيفاش ال sac تاعك ما كاش؟ قلت له ال sac تاعي يا جدك، قلت له فيه دراهم، فيه دراهم كاع تاعي، كاع اللي جبتهم معايا لكندا، وفيه les papiers تاوعي وتاع l'université. قلت لكم حاجه، واحد الخلعه، vous pouvez pas imaginer، واحد الخلعة اللي صرات لي، تاع خلعه تاع حياتي، تاع تخسر كلش، les diplômes تاعك تاع الجزائر، les diplômes تاع l'université، l'admission، السياكو، كلش كلش كلش، غير ال passeport برك. ال passeport تاعي كان عندي على كل حال، كنت مقاردي في جيبي، mais sinon les papiers الاخرين كامل كانوا في ال sac هذاك. ايه ودي كيفاش نديرو؟ كيفاش؟ وين نسيناه؟ وين نسيناه؟ قال لي بالك نسيناه في l'aéroport. قلت له كيفاش يسمى؟ دوكا كيفاش نديرو كذا من هيك؟ قلت له pas question، نشدو طاكسي. ضربت هكذايا، heureusement كانت عندي ال change هذاك، دراهم 350 اورو هذوك اللي صرفتهم دولار. قلت له pas question، دوك نشدو طاكسي direct. ما نكذبش عليكم، طاح مني النص. شفت كندا la première، كرهت كندا، كرهت كلش. كنت نخمم كيفاش نعاود نولي نريح هنا، les diplômes، دراهم، قرايه ما كاش قرايه، كيفاش يا ربي كيفاش كيفاش. طحت بواحد 3 كيلو sur place، واحد زوج 3 كيلو هذيك، ما وليت صفر. راني نقول لك كيما داونيش السبيطار هذاك الوقت، راني champion، courage برك courage. المهم وانا عيان épuisé، قلت له ندو طاكسي. لا حبسنا الطاكسي الاولاني اللي جا حبسنا، قلنا له direct destination aéroport. واش درنا؟ رحنا l'aéroport، بقينا ندورو كدا منا، رحنا الاخر تاع l'aéroport، l'administration تاع l'aéroport، قلنا لهم يوديك شما. كش ما تبحر كاش sac ولا جابه. قال انا ودي ما كان والو، nada، ما كان حتى حاجه. يا ودي كيفاش كذا منا ما كانش؟ يا ودي ثبتوا. عاودنا درنا كاع les endroits اللي قعدنا فيهم واللي درنا فيهم، ما كاش والو. قلت له حميد كيفاش نديرو دوكا؟ يا ربي كيفاش نديرو يا خو؟ كيفاش نديرو يا خو؟ قال لي دوك نسقسيو على البوس هذاك، بالك اللي جينا فيه، البوس هذاك اللي رحنا فيه. قال لي بالك دوك يعاود يولي، بالك دا. رحنا سقسينا وين كاين l'autobus 747. سقسيناهم، قلنا لهم s'il vous plaît، كدا on a perdu un sac. Le monsieur كدا منا بدا يفيريفي في la liste تاع le nom تاع les personnes هذوك. قالنا bon، هذا خلاص كمل ال chiffre تاعو. قالنا هذا ما يعاودش يولي حتى le lendemain. حبيتو تجيو تعاودو le lendemain. قالنا sinon تروحوا ل bureau UQAM، كاين واحد l'endroit هكذايا تاع les articles perdus، bureau UQAM. كان تبحر لك par exemple حاجة ولا تروح لهذاك البيرو تعاود تريكوبيريها. ما علمش شنو قالوا لنا، دوكا مغالقين، لازم حتى الغدوه. كيفاش نديرو حميد دوكا؟ كيفاش نديرو؟ نروحوا كيفاش نديرو؟ كيفاش نديرو؟ قاعد ندور انا كي المهبول تما في l'aéroport. يا ودي كيفاش نديرو؟ كيفاش نديرو يا حميد؟ كيفاش نديرو؟ ومن بعد قلت له شوف، قلت له بالك نروحوا المترو ولا قال لي كيفاش المترو؟ قال لي المترو هنايا ما كانش غير واحد. قال لي كيفاش المترو؟ قال لي، قلت له بالك. قال لي لازم تسناو حتى les articles perdus، تشوفوا les articles perdus est-ce que كذا. خلاص فشلت انايا، قعدت في l'aéroport بسطه واحد ساعة وانا في l'aéroport مريح برك هكذا. قلت له حميد جيب لي الماء. خلاص قلت له c'est bon، ما نقدرش. قلت له خلاص راني نشفت. قلت له c'est bon. نقول لكم واحد la misère وكي نتفكرها عباك ça fait mal، ça fait mal. عليناش. ايه حميد، قلت له كيفاش نديرو دوكا يا صاحبي؟ قلت له ما عندي والو. قلت له راني في كندا ب 300 دولار، كيفاش راح ندير؟ قلت له ما عندي papiers، ما عندي كذا، ما خلاص ضاعت حياتي. قلت له c'est bon. قلت له كيفاش ندير حميد دوكا؟ نعاود نولي للجزائر، نريح هنايا، كيفاش؟ قلت له حميد كيفاش؟ قال لي صبر، بالك غدوه صباح كذا. كيفاش؟ قلت له ما قال لي، قلت له، قال لي كيفاش نديرو؟ قال لي ما نقدروش نقعدوا هنا في l'aéroport دوكا toute la nuit. كانت déjà واقيل 9 تاع الليل ولا ما على باليش. المهم ما عليناش. قلت له خلاص ندخلوا للدار وغدوه. قعدت لنا une chance وحده، نروحوا la station هذيك تاع bureau UQAM. Mais قلت له ما شكيتش، قلت له parce que فيه دراهم، كان فيه 7000 دولار، 7000 دولار canadiens ولا 7200 ولا 7300. هذاك واش نكسب انا كاع في حياتي. هذاك هي la somme اللي كنت معول عليها كي نجي لهنا لكندا، نشوف كيفاش ندير من بعد naviguer ولا je sais pas. ما عليك، ما كانش على بالي، ما كانش باينت لي la vision et tout. ما كانش عندي une vision واش راح ندير le futur، je sais pas. كيفاش حميد؟ قلت له لا غير حصل يا ما كاش ما كاش. قلت لكم بعدا قعدنا ساعة في l'aéroport، قعدنا ساعة في l'aéroport كذا. وانا كنت شفا كنت لابس واحد tricot polo، tricot polo وفيه هذاك العود هذاك الصفر هنا كبير، شباب شباب تريكو هذاك، شباب تريكو هذاك. ندورو هكذا رايحين للدار، رايحين للدار، شوف ربي، رايحين للدار هكذايا. وبعدين نسمع واحد يعيط لنا monsieur، monsieur. عيط لي ليا مسيو. درت هكذايا، درت هكذايا، قلت له oui، c'est qui؟ قال لي monsieur، vous avez perdu un sac là tout à l'heure. قلت له oui، c'est moi، راني هنايا جدك ال sac، راه جد ال sac، راه جد ال sac يا جدك. هذاك ما امنش على بالك. هو شنو؟ شكون هذاك السيد؟ السيد هذاك هو chauffeur تاع البوس تاع 747 aéroport ل centre-ville. عاود ولا مسكين على جالنا باش يجيب لنا ال sac. imaginez خاوتي، السيد c'est un Canadien، عاود رجع لنا ال sac، ما فتحوش même pas، عاود رجحوا لي. ما امنش انايا، فتحتو كذا منا فيريفيت. انا على بالي وين كان المرسم، وين خبيت دراهم. قلت له منا لقيت دراهم. ما امنش على بالك، ما ضربت، ما امنش. قلت له merci beaucoup monsieur كذا منا، je vous remercie، vous m'avez sauvé la vie كذا. المهم يا ودي واش نقول لك، واحد الفرحه، فرحه جديده، جو الفرحة تاع كندا وزيد الفرحة تاع لقيت دراهم، دور عاود ولات لي الروح. شايف يا ولدي؟ ما امنش. راني نقول لك السيد ما خص غير نعنقو السيد، السيد ما نعرفوش. قال لي non، c'est bon كذا. قلت له je vais vous payer là. قلت له شحال نعطي لك كذا؟ قال لي non، pas question كذا منا و ça fait plaisir وكذا منا. قلت له بصح كيفاش حتى شفيت عليا؟ قال لي شفيت على الاخر تاعك، شفيت على العود هذا تاعك هذاك. قال لي je me souviens بالاخر تاعك، le t-shirt تاعك. sûrement عجبو هو. المهم ما عليناش. ايه كيفاش كذا؟ قلت له يا ودي ولا غير. كانت عندي في ال sac هذاك كانت عندي شيكولا، شيكولا، راني نشفى، كانت عندي شيكولا، عطيت له كاع الشيكولا هذيك اللي عندي، وكانت عندي قرعه ريحه originale Lacoste 150 مليلتر، عطاوها لي، داروها لي cadeau في الجزائر. قلت له شوف، قلت له هاك معليش ديها، تستاهلها هذه. قال لي non، c'est beaucoup كذا. قلت له ما beaucoup ما والو. قلت له بلي كان فيها دراهم، قلت له بصح كانوا فيها les diplômes تاوعي كاع، قلت له فيها les diplômes تاوعي كامل، قلت له ما ننساهالكش طول حياتي هاد le geste هذايا. هذه هي. وعاودنا ولينا من بعد انا وحميد، وبدات المرحلة تاعي ولا المسيرة تاعي هنا في كندا. Bon، هذه هي برك خاوتي، حبيت نبارطاجي معاكم هاد الحكاية هذه اللي اثرت فيا بزاف واللي قاستني بزاف. وحبيت نعطيكم نصيحة تانيك في les voyages، كي يكون عندكم voyage ولا surtout les étudiants ولا n'importe quel واحد، ما تكثروش بزاف في ال bagage، ما تكثروش بزاف les pièces. Il vaut mieux garder deux pièces وتاع 10، ما تكثرش بزاف. كي يكونوا عندك دراهم، de préférence، انا de préférence soit تلبس جور سروال ولا تلبس شورت ولا فيه بزاف les poches، ال poche تكون تتغلق، دراهم خليهم حطهم في la poche تاعك de préférence، ou bien وحده كيما هذه، راكو تشوف، بوشيطه كيما هذه ديرها تعلقها هنايا، ما تنحيهاش كاع هكذا، باش تكون sûr بليك دراهمك راهم معاك، وبليك ما جور ما تنحيش ال sac ومن بعد تنسى، تكون عيان، parce que على بالنا في ال voyage كامل الناس كامل تستريسا. انا بزاف كاين ناس جور صرات لهم وين نساو تليفونات تاعهم، كاين اللي نسى حتى ال passeport تاعو، لحق l'aéroport ومن بعد لقى بليك ما جابش ال passeport تاعو. كاين اللي دراهم، كل واحد وكيفاش. كيما هذيا، وشنو les pochettes هذوما برك، كي تكونوا voyage dans des destinations وين بزاف la tension et tout، il vaut mieux الواحد يفيتي، كيما قلت لكم، في les poches directe هكذا، دراهمك في les poches. و la deuxième des choses ولا le deuxième message اللي حبيت نقوله لكم، بليك c'est très important ومهم جدا انك كي تلقى حاجة مثلا ماشي تاعك، ولا قدرت ترجعها لمولاها رجعها له هكذا، parce que راح ما على بالكش واش تقدر بهذيك الحاجه، même si genre un portefeuille فيه par exemple une petite somme d'argent، بصح tellement بالك هذاك الانسان il a besoin هذيك ال petite somme d'argent، peut-être راح تصوفي له حياته ولا راح تصوفي له je sais pas la journée تاعو ولا. Donc c'est très important. شوفوا الانسان هذايا انسان ماشي مسلم، peut-être ما يعرفش ربي، c'est un athée، c'est quelqu'un de bien اللي même si لقى ال sac هذاك ما فتحش لداخل وما سياش يعرف كذا واش كاين لداخل، ورجع ال sac لمولاه، et pourtant فيه une grande somme d'argent، فيه les diplômes تاعي، فيه الاخر تاعي. انا ثاني ça m'est arrivé plusieurs fois وين لقيت تليفونات، وين لقيت ثاني حتى porte-monnaie فيه خطره فيه 650 دولار، لقيت ورجعتهم لمواليهم، parce que علاش؟ قعدت نشفى عليها الضربة هذه اللي اثرت فيا مليح مليح. Donc اي واحد لقى un article ولا لقى حاجة ولا لقى peut-être je sais pas une carte ولا، يرجعها باش هكذا peut-être راح تصوفي الانسان هذا. كيما par exemple نتايا لقيت حاجة مديتها لواحد ولا رجعتها له، il viendra le jour تانيك وين انت تانيك تبحر لك حاجة ويرجعوها لك الناس. Donc لازم هكذايا tout le temps الانسان يدير l'équilibre. هاد le coup هذايا انا ما نتمناه حتى واحد على كل حال. وتهلاو في روحكم مليح مليح، والسلام، وان شاء الله في la destination اللي رانا رايح لها.